വന്നിരായ ഷേഖന പേരോട് ഉസ്താദ് അവരുകൾ എത്തിക്കഴിഞ്ഞിരിക്കുന്നു. ഇൻഷാ അല്ലാഹ് അതുവരെ ബഹുമാനപ്പെട്ട ഉക്കട മുത്തഅല്ലിമീങ്ങൾ ഒരു സ്വാഗതഗാനം നടത്തുകയാണ്. ആദരവോടെ ക്ഷണിക്കും. صحيب البراق ورفرف الأعلى رسول الله صلوات تحيات عليه السلام. صاحب البراق ورفرف الأعلى رسول الله صلوات تحيات عليه السلام. بدر الهدى نورا يطفي نار الكفر فلما بدا في الدنيا دين الهدى والسلام. صاحب البراق ورفرف الأعلى رسول الله صلوات تحيات عليه السلام. شهد الجمال وضبون حيث ما استوى بدر مدينة شفاها أنت رسول الله والسلام. صاحب البراق ورفرف الأعلى رسول الله صلوات تحيات عليه السلام. بدر الهدى نورا يطفي نار الكفر فلما بدا في دون دين الهدى والسلام. صاحب البراق ورفرف الأعلى رسول الله صلوات تحيات عليه سلام. قد ورما القدم بطول العمل قياما ديدنا لله قد غفر ذنوب للحبيب السلام. صاحب البراق ورفرف الأعلى رسول الله صلوات تحيات عليه السلام. شهد الجمال واللبون حيث ما استوى بدر مدينة شفاها أنت رسول الله والسلام. صاحب البراق ورفرف الأعلى رسول الله صلوات تحيات عليه السلام. صاحب البراق ورفرف الأعلى رسول الله صلوات تحيات عليه